خبيزات بالشوكولا. السلام عليكم. في البوله ديالنا شنو عملنا؟ شوية د الملح، جوج كيسان الماء دافيين، د مغارة د السكر. دابا انا غنديرو مغروفات الخميره الخبز. واحد غنعملو واحد الفانيلا. غنعدلو واحد دانون طبيعي. غنعملو واحد البيضة. غنطربو. غنعملو نص كاس ديال الزيت. دابا وغنطربو. وغنزيدو جوج كيسان فينو وغنطربو. وغنزيدو الطحين حسب الخليط، المهم تكون العجينة طرية. وغنطربو. وغنزيدو مغروفه كبيرة الزبدة ذائبه. وغنخلطوها. زيدنا واحد خميره 100 غرام. ها العجينة بعد ما ساليناها غنبدا ندير شوية الزيت وغنجمعها ونخليها تخمر ونتلاقاو حبايبي. بعد ما خمرات غادي نزولو للهواء. غادي نشكلوهم كويرات. 3 4 5 5 كاينين. غادي نمشيوهم بالشوكولاط. 7 8 9 10 11. عندي الشوكولاطه ديال الطاي اللي كنعملو نوتيلا. غادي نشكلوهم كويرات هيدا، نغطيوهم ونعملوهم في الطاوه ديالنا، اما مفروشه بورق الطبخ اما مدهونه بالزيت. صافي بركة انتيا. دابا.